سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا. والله الوضع تعبان. سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الهباء، موطني موطني موطني. عندي جوزي مسجون، اولادي اثنين عجاز، ولا عندي ببيع قاز ومازوت، ما عندي حدا، لا عندي هدول معاقين، بنتي حداني، وايش بدي اساوي؟ محتارة في امري، عم بطالع بالنهار 200 ليرة، ايش بدي طالع انا؟ لا طالع، والطيران والمي وكهرباء وكل شيء، كل شيء، كل شيء ما في. إلى كل الهمم بالمسير للعلا ومناجاة القمم، فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصاب. محلي على الدوار الحضارية انضرب قذيفة مدفع وبركت عن شغل سنتين، وهلا بلشت اشتغل. بين الأمم سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا. إذا بيجي مريض بيجرح في شيء شاش مستلزمات ما في عنا، مريض عم بيختنق من الغبرة والدخان جهاز رذاذ ما فينا نشغله، والطيران الروسي كله فوقنا ونحن كل هالشيء عم نتحمل وما في شيء خدمة تساعدنا أبدا. كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمى. نحن أبواب شتوية، صرف صحي ما في، تواليتات ما في، المشاكل اللي جاي بالصيفية محمولة، بس المشاكل اللي جاي بالنسبة للشتاء مشاكل هي أكثر بكثير من اللي عم نعانيها النازحين. التواليتات كلها جور الفنية ما في حدا يشفطها خالص، ماشي على الأرض. هالموضوع هذا عم بيؤدي لانتشار الأمراض والأوبئة بين النازحين، وبغياب النقطة الطبية فأصبحت كارثة حقيقية تصيب المخيم. كي يزول الألم سوف نحيا هنا. يعني بيجي مرض تنتج العدوى، الإسهال، التهاب الأمعاء، كل شيء. يعني المخيم سيء سيء من كل شيء. كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم، إن كل ما جنينا من جهودكم نجم. والدي يا خير عون كان لي عند المحن، أنت يا من تملكين جنة تحت القدم. كل ألفاظ لساني كل شكر قد رهن، اجمعوا كل المعاني من عراض أو عجم، لا توافي شكرهن لا تجاوز العدم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النهار.